القديمة املأه من الإيمان بك والرجاء عليك والمحبة إليك لكي يعلم أنك أنت الإله الحقيقي وحدك وابنك الوحيد ربنا يسوع المسيح وروحك القدوس. أعطي أن يسلك في جميع وصاياك ويحفظ أوامرك التي تحيي كل إنسان يعمل بها. اكتبه في سفر الحياة اجعله متحدا في راية مورثك ليمجد به اسمك القدوس واسم ابنك الحبيب ربنا يسوع المسيح واسم روحك المحيي. لتكن عيناك ناظرتين إليه بالرحمة كل حين وأذناك سامعتين صوت تضرعه. أبهجه في أعمال يديه وفي كل جنسه لكي يعترف لك ساجدا وممجدا اسمك العظيم المتعالي ويسبحك كل حين جميع أيام حياته. فإن لك تسبح كل قوات السماوات ولك المجد والآب والابن والروح القدس الآن وكل آن ودار الداهرين. إلى ربنا نطلب. يا رب الصباوت إلى إسرائيل الشافي كل مرض واسترخاء اطلع على عبدك هذا الحص امتحنه أفصي عنه كل مقولات الشيطان انتهر كل أرواح النجسة واطردها مطهرا عمل يديك منها. استعمل سرعة أفعالك واسحق الشيطان تحت قدميه سريعا امنحه الظفر عليه وعلى أرواحه النجسة حتى إذا نال مراحمك استحق أسرارك السماوية غير المائدة. وأرسل لك المجد والآب والابن والروح القدس الآن كل آن وإلى دار الدامرين. إلى ربنا اطلب. أيها السيد رب الكائن السرمدي يا من خلق الإنسان على صورته ومثاله وأعطاه سلطان الحياة الأبدية ثم لما سقط بالخطيئة ما أعرض عنه بل دبر خلاصا للعالم بتأنس مسيحه أنت أنقذ خليقتك هذا من عبودية العدو اقبله في ملكك السماوي افتح عيني ذهني ليشرق فيه نور إنجيلك أقرن حياته بملاك منير مخلص له من كل مشورة مضاد ومن صدمة الشرير ومن شيطان نصف النهار ومن الخيالات الشريرة. أبعد منه كل روح شرير نجس نقي ومغشش في قلبي. أبعد منه كل روح شرير نجس نقي ومغشش في قلبي. أبعد منه كل روح شرير نجس نقي ومغشش في قلبي. روح الضلالة روح الشر روح عبادة الأصنام وكل شرع واستكثار روح الكذب وكل نجاسة مقولة بحسب تعليمه اجعله صروفا ناطقا في رعاية مسيحك المقدسة وعرضا مكرما لكنيستك وفدا من نور وارثا لملكوتك لكي يدرك بحسب وصاياك ويحفظ القوت غير منفق ويكون اللباس غير مذنب فينال بالفضل الخصيصين في ملكوتك بمعرفة ورفاتك الوحيد ومحبته البشر الذي انت مبارك الله وعلى دار الداهرين.
أترقب الشيطان وكل أعماله وملائكته وعبادته وأبواقيه أترقب الشيطان وكل أعماله وملائكته وعبادته وأباطيره أترقب الشيطان وكل أعماله وملائكته وعبادته وأباطيره أرفضت الشيطان أرفضت الشيطان أرفضت الشيطان أتوافق المسيح أتوافق المسيح أتوافق المسيح وهل تؤمن به؟ نعم أؤمن أنه ملك وإله أؤمن بإله واحد حق باطل الكل خالق السماء والأرض كل ما يرى وما لا يرى وبحق واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور نور من نور إله حق من إله حق مولود غير مخلوق مساو للآب بالجوهر الذي به كان كل شيء الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنث وصلب عنا على عهد ميراقس الكلي وتألم وقبض وقام في اليوم الثالث على ما في كتب وصعد إلى السماء وجلس عن يمين الآب وأيضا يأتي بمجد ليدين الأحياء والأموات الذي لا فناء لملكه وبالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب الذي هو مع الآب والابن مسجودا له مسجد الناطق بالأنبياء ولكنيسة واحدة جامعة مقدسة رسولية وأعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا وترشى قيامة الموتى والحياة في الدم العقيد فلنسجد له إذن أسجد للآب والابن والروح القدس ثالوث متساوي في جوهر وغير منقسم تبارك الله الذي يشاء الكل أن يخلصوا إلى معرفة الحق يقبلوا الآن وكل آن وإلى دار الداخلين آمين إلى ربنا أيها السيد الرب إلهنا ادعو عبدك هذا يوسف إلى نورك المقدس أهله لعظم نعمة معموديتك المقدسة انزع عنه العتاقة جدده للحياة الأبدية املأه من قوة روحك القدوس لاتحاد مسيحك لكي لا يكون فيما بعد ابنا للجسد بل ابنا لملكوتك بمسرات ونعمة ابنك الوحيد الذي أنت مبارك معه ومع روحك الكلي قدس الصالح والمحيي الآن وكل آن وإلى دار الداخرين آمين مباركة هي مملكة الآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دار الداخرين آمين المسيح قام من بيني يا قام من بين
المقدسة واتحاد الجميع إلى ربنا الكون. من أجل هذا البيت المقدس والذين يدخلون إليه بإيمان وورع وخوف الله إلى ربنا الكون. والكهنة المكرمين وخدام المسيح وجماعة الكيروس والشعب إلى ربنا الكون. من أجل أن يقدس هذا الماء بقوة وفعل وحلول الروح القدس إلى ربنا الكون. نعمة الفداء وبركة الأردن إلى ربنا الكون. من أجل أن تحل في هذا الماء الطهارة بفعل الثالوث الفائق الجوار إلى ربنا الكون. تمت فيه أهلا للملك الذي لا يفنى إلى ربنا الكون. من أجل أن يصير ابنا للنور وارثا للخيرات الأبدية إلى ربنا الكون. ونجاتنا من كل حزن ورزق وخطر وشدة إلى ربنا الكون. أرض وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك. بذكرنا الكلية القداسة الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة الإله الدائمة البتولية مريم مع جميع القديسين لنودعنا واكما بعضنا بعضا وكل حياتنا المسيح الإله. عظيم أنت يا رب عجيبة أفعالك وليس من قول يكفي بتسبيح عجائبك. مجدك يا رب المجدون. عظيم انت يا رب عجيبة افعالك وليس من قول يكفي بتسبيح عجائبك. منك يا عينا على من كنا. عظيم انت يا رب وعجيبة افعالك وليس من قول يكفي بتسبيح عجائبك. لك يا إلهنا المنعم. لأنك أنت الذي بمشيئتك أبرزت جميع الأشياء من العدم إلى الوجود، بعزتك تضبط الخليقة، بعنايتك تسوس العالم، أنت الذي نظمت الكون من أربعة عناصر، وكللت دور السنة بأربعة فصول. منك ترتجف القوات العقلية، لك تسبح الشمس، لك يمجد القمر، لك تخضع النجوم، لك يطيع النور، منك ترتعد اللجج، لك تتعبد الينابيع. أنت بسطت السماء كالخيمة، أنت ثبتت الأرض على المياه، أنت أحطت البحر بالرمل، أنت سكبت الهواء للاستنشاق. إياك تخدم القوات الملائكية، لك تسجد مصاف رؤساء الملائكة، الشيروبين كثيرو العيون والسرافيم ذو الستة الأجنحة المنتصبون عليك والطائرون حولك يحتجب لك خوفا من مجدك الذي لا يبنى منه. لأنك وأنت إله أزلي غير محصور وغير موصوف، قد أتيت إلى الأرض وأخذت صورة عبد صائرا في شبه البشر. لأنك أيها السيد لم تحتمل أجعواتي في مراحمك أن تعاين جنس البشر معذبا من الشيطان، لكنك أتيت وخلصتنا، فنعترف بالنعمة ونكرز بالرحمة ولا نخفي الإحسان. أنت الذي حررت أولاد طبيعتنا وقدست الحشا البتولي بمولودك، فكل الخليقة قد سبحتك حينما ظهرت، لأنك يا إلهنا قد ظهرت على الأرض وترددت بين الناس.
أنت قدست مجاري الأردن إذ أرسلت عليها من السماء روحك الكلي قدسه وسحقت رؤوس الثاني للمعششة فيها. فأنت إذن أيها الملك المحب البشر احضر الآن بحلول روح قدسك وقدس هذا الماء. فأنت إذن أيها الملك المحب البشر احضر الآن بحلول روح قدسك وقدس هذا الماء. آمين. امنح نعمة الفداء بركة الأردن، اجعله ينبوعا لعدم الفساد، موهبة للتقديس، فداء للخطايا، يكسيرا للأمراض، مبيدا للشياطين، غير مقترب إليه من القوات المضادة، مملوءا قوة ملائكية ليهرب منه الذين يتآمرون على طريقتك. لأننا يا رب قد دعونا اسمك العجيب المخيف لمعاندينا لتنسحب تحت علامة رسم صليبك جميع القوات المضادة. لتنسحب تحت علامة رسم صليبك جميع القوات المضادة. لتنسحب تحت علامة رسم صليبك جميع القوات المضادة. ولتنصرف عنا هاربة جميع الخيالات غير الظاهرة التي في الهواء، ولا يختفي في هذا الماء الشيطان المظلم. ونطلب إليك أن لا ينزل مع المعتمد فيه روح شرير يظلم الفكرة ويقلق العقل، لكن أنت يا سيد الكل أظهر هذا الماء مع الفداء مع التقديس تطهيرا للجسد والروح، حلا للعقالات، مغفرة للزلات، استنارة للنفوس، حماما لإعادة الولادة، تجديدا للروح، نعمة للتبني، سربالا لعدم الفساد، ينبوعا للحياة، لأنك أنت قلت يا رب استحموا واصيروا أنقياء وانزعوا الكف من نفوسكم. وأنت الذي وهبت لنا من العلا إعادة الولادة بالماء والروح، فاظهر يا رب على هذه المياه وامنح المعتمد فيه ها أن يستحيل بخلعه الإنسان العتيق الفاسد بشهوات الخديعة، وبلبسه الإنسان الجديد المتجدد على صورة خالقه، حتى إذا غرس على شبه موتك بالمعمودية كان مشتركا في قيامتك أيضا، وإذا حفظ موهبة روحك القدوس أنمى وديعة النعمة ونال جائزة الدعوة العلوية وانضم إلى عدد الأبكار المكتوبين في السماء بك يا يسوع المسيح ربنا وإلهنا، فإنه ينبغي لك المجد والعزة والإكرام والسجود عبدك الذي لا أبد له وروحك الكلي قدس الصالح والمحيي الآن.